السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نحكي عن نبتة جميلة جدا جدا وهي نبتة الخبيزة. ما هي نبتة الخبيزة؟ نبتة الخبيزة هي نبات عشبي أخضر ينمو بشكل عفوي في الحقول والحدائق، خاصة في فصل الربيع، وأوراقها مستديرة ناعمة، وأزهارها بنفسجية أو وردية جميلة. تنتشر بأماكن انتشارها في الأردن وسوريا وفلسطين ولبنان ودول حوض البحر المتوسط. استخدامها: صوتها كوجبة شعبية مثل خبيزة بالزيت، تضاف إلى الشوربة، تستخدم كبديل صحي للسبانغ أحيانا. فوائدها الصحية: تعتبر الخبيزة غنية بالعناصر المفيدة، ومنها تهدئة الجهاز الهضمي وتخفيف الإمساك، تقليل الالتهابات، مفيد للسعال وتهيج الحلق، تحتوي على فيتامينات سي وإي ومعادن. طريقة استخدامها طبيا: تغلى أوراقها ويشرب الماء لعلاج السعال، تستخدم ككمادات لتخفيف التهابات الجلد. ملاحظات، يعني أهم الملاحظات اللي ينبغي اتباعها: يجب غسلها جيدا قبل الأكل، يفضل عدم الإكثار منها بكميات كثيرة. الحوامل أو من لديها أمراض مزمنة يجب استشارة الطبيب. ويعطيكم ألف عافية.